السلام عليكم متابعي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الظروف وفي احسن الاحوال. كي بقيتو؟ نتمنى تكونوا مزيانين. اوه اش غنقول لكم، الحمد لله على كل حال. زعما واخا تبغي ما تعصبش، ولكن ما كاين غير الكلاخ. عباد الله الكلاخ كيعصب، قلت لكم الكلاخ كيعصب. ربي السلامة يا ربي، مع من عايشين ومع من مشاركين الاكسجين، يا ربي السلامة. ما عرفت فوقاش نتهناو مع هاد الوسخ هذا. حياتي تطلات بالوسخ، والله الا حياتي تطلات بالوسخ. باش قلت لكم وما تزوجوش راجل عنده التجمع السكني، وما تزوجوش راجل مطلي لاصقين فيه المصارن، خصوصا الا كان بحال هاد الوسخ وهاد الكالخ هذا تبعكم في حياتكم. واش عباد الله حنا زوجناك باش نتهناو منك، باش يطلق شي حد اخر، باش نتهناو من مشاكلك. كان كيدعي صباح وعشية يرتاح منك، يقول لك هادي سبب المشاكل، فوقاش نتهناو منها، فوقاش نرتاحو. غير هو ما كانش كيبغي انه يعني تبعدي عليه بواحد الطريقة خايبة، كيقول لك انا بغيت تبعد ولكن تكون مزيانه. ساعة لا حول ولا قوة الا بالله. دابا عاد فهمت علاش بزاف د الحوايج ما كانش كيقولهم لك، لان عارفك مريضه ومحساده ومغياره، ما تخليهش tranquille، وعارفك بانك مخنوق خنقاه في عنقه. شحال من حاجة، شحال من حاجة ما قالها لك، شحال من حاجة ما في اخبارك، شحال من حاجة كان كيجيبها بالتخبيعيه وكنتصرفوا فيها بالتخبيعيه، شحال شحال شحال. دابا عاد تاكدت وعرفت علاش، حيت هو ما كاينش اللي عارفك قدو. كتدخلي نيفك في مسائل ماشي ديالك، كتدخلي. واش انت النهار اللي عطاك سلخه راجلك وصمكك مع الحيط وجرى عليك قال لك خرجي عليا، واش انا تدخلت لك؟ ياك بقيت كنتفرج وكنقول اللهم لا شماتة ربي جزاها، اللهم لا شماتة ربي جزاها. واش انا جيت تدخلت لك في حياتك؟ ما تدخلتلكش، ماشي سوقي، ماشي سوقي. بقيت كنتفرج من بعيد وكنقول كل واحد كياخذ جزاؤه. لاش جاية تدخلي لي في حياتي؟ بيني وبين راجلي، يمشي معايا ما يمشيش معايا، ماشيش في سوقك. ياك انتي طلاق هذاك، ياك طلاق يحسن عوانة داك العائلة يحسن عوانها طلاتك. ايوا تلهاي بهذا باش تعرفوا بان ما عندهاش حياة، والله ما عندها شي حياة. انا اللي عارفه الكواليس، اقسم بالله ما عندها شي حياة. غير هو كيخرج من هنا وهي كتخرج من هنا، هو راه في خدمته مقابل خدمته حتى 12 يجي، وهي كتبقى الدور، تقدر تجي 12، تقدر تجي الوحدة د الليل. المهم هو وزهرو، هذه هي الحياة ديالها. بالسيف غتقابلني انا. لو كان عندها شي حياة وصانعه شي حياة لو كان راه ملهيه فيها، ولكن ما عندها ما فشت لها. رانت لها في الحياة دي مننا وعطينا اتساع عباد الله. القرارات حنا اللي كنتحكموا فيهم، قراراتنا وحياتنا حنا اللي كنقروا، ماشي انتي، ماشي انتي. انتي عندك حياتك، سيري طليها. دخلت لك شي نهار كنشوف الغلط، ها كنشوف فيك غادية في الغلط، كنتفرج مع راساتي، ما بقيتش كندخل. ما تستاهليش والله ما تستاهلي. انا نبغي لك الغريقه، نشوفك هكا كتغرقي ونتفرج ونضحك في الداخل ديالي، حيت كتستاهلي، حيت انت بنت الحرام باش نجيك من التالي. علاش تدخلي لي في حياتي بيني وبين راجلي؟ اسيدي ال plan اللي دايرة انا بيني وبين راجلي، يمشي ما يمشيش، والمحل سيري طليه بصحتك وراحتك. ما نشاور معاه يهضر معاه على المحل، سير. الا دار لك النص وشميلي هنا، الا دار لك النص فيما شتي هاد الوجه بزقي عليه. انا عارفه هذاك راجلي وانا عارفه. ايوا راه سيري حلمي، سيري حلمي وزيدي حلمي. بعدي لي محياتي وبعدي من قراراتي، ماشي انت اللي كتقري، انا وياه اللي كنقروا شنو بغينا نديرو، فوقاش بغينا نمشي، فوقاش نجي، وفوقاش. اسيدي حنا بغينا نمشي، انا بغيت نمشي هاد 9 شهور، شي ارتاح من كمامركم، نرتاح مع راساتي 9 شهور. نهار اللي خرج راجلي يجي عندي ويجيبني بشاني ونمرتاحين ونسكنوا فين بغينا ونجلسوا فين بغينا. شغلك انت. شغلك انت، انا متاكدة ما غاديش يمشي. شغلك انت، تاكدي ولا ما تاكديش، ديها في شي حياة. سيري صنعي لك حياة زوجيه، سيري صنعيها، صنعي حياة زوجيه وتلهاي بيها. انت ما لاقياش واحد الحياة الزوجية اللي باغياها انت، وداخله لك حياتي انا الزوجية. كاين شي مكلخ قدك، كنا كنجلسوا كنهضروا معاك حبيبه، هاني نمشي معاك، كنا كنجلسوا معاك زعما قصري وانت كي البهلوله ما كتفهميش حتى الهضرة الطبيعية، هي مكلخه محطوطة حله فمك. عاد دابا تجي انت توصفيني بانا مكلخه، باش علاش سميتيني بالفيا؟ حيت ما كتقديش عليا، كنطير مع الطيور، ما كتقديش على عقلي وفياقه ديالي. ها ولا اللي فينا نردوه فيكم. الله يخليها سلعه، الله يخليها سلعه، الله يخليها سلعه. تفو على تصيله، تفو تفو تفو، باش بنا لين الله. كنزيد نكره حياتي، كنزيد نكره حياتي. شحال ما بنتي على حقيقتك كنزيد نكرهها. انت هي سبب المشاكل في حياتنا. لو كانت طيري انت من الحياة ديالنا غنكونوا احسن الناس. غير ديما مدخلنا في حياتنا، ديما حاشياني فك في الحياة ديالنا. شنو بغيتي؟ سيري صنعي راسك حياة. حنا عطيناك فرصة، عطيناك فرصة انك ديري حياة، ولكن باردة الكتاف وبارده الدراع ما تقديش. واش صحاب لك الحياة الزوجية سهل اننا نصنعوها؟ انت عندك الصبر اللي تصبري مع الراجل، انت عندك التاويل اللي تكوني متوله مع الراجل، انت عندك الصبر اللي تصبري مع العجوزة. ياك انت انا الكواليس دابا. bye bye حبيبه، تسدي الباب. اكثر وحده عارفاك وعارفه الخز ديالك وعارفه كواليسك هي انا. لا مع عجوزتك، لا مع راجلك، لا في دارك، لا في حالتك، لا في وسخك، لا في قرينتك الكحله، ما كاينش اللي عارفها قدي. غادي تعطيني اتساع، غادي تبعدي مني تبارك الله، ما تبعديش مني غادي نخرج لك بالطيطاي. انا كنقولها لك، طلعتي لي في الراس واحد الطلعة. لا انا عطيتك اتساع، ما كنحملك، ما كنحمل اخبارك، ما كنحمل وجهك، ما كنحمل حتى حاجة. ما لقيتيش باش تخدمي، سيري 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 قلبي باش تخدمي، سيري صنعي لك واحد الحياة زوجيه كما الناس، وتعافري حتى انت مع الوقت، ونشوفوك كتعاني حتى انت مع الوقت، وموجده لراجلك الماكلة، موجده له حويجاتو، موجده له كلشي باش نطمئنوا عليك. سيري وانت غير زوفري كتشدي الطوموبيل وتعطيها للزناقي، ومني ما تلقاي فيه. مشيت نبدل ال moral في الصالون، الصالون كيبدلوا فيه ال moral. اش غتبدلي؟ ايوا والعقلية والقلب في غتبدليه؟ غتمشي عند الجزار، صحاب لك غير سطحي، غير القشور، صحاب لك الرجال اجي شديهم بالشعر وشديهم. اللهم تكوني لاله ومالي، لاله مولاتي، لا حملك ولا قبلك. انا راني عارفه شنو عندك، وعارفه حياتك كي دايرة، وعارفه كلشي. اللهم لا شماتة، ما غنضحكش عليك. اللي فيك يكفيك، اللي فيك يكفيك. راك هاكي مش رابط، راكي حاصله. اش غنقول لك، حاصله في راسك، ما تقدي تهزي راسك فين عاد تزيدي تهزي راجل. الا ما قلتينيش انا راه اش غنقول لك، راكي عارفاني. الا ما عقلتينيش المكلخه ديال بصح اللي ما كتفقه، التي لا تفقه شيئا في هادي. دابا انت غتجي تعطينا الراي، انت تكوني قدوة لينا ونهزو بالراي ديالك ونهزو. ياك انت كتعتبري عندنا بحال شي حاجة لا شيء، ما كناخذوش برايها، ما كناخذوش بالاستشاره ديالها نهائيا، لان قراراتك وكلشي ديالك zéro zéro zéro. ورينا شنو درتي في حياتك هكا يخلينا اننا ناخذو بقراراتك. ياك كان ما كياخذش بالقرار ديالك كاع، وكان مسلك معاك، وكان غير كيسلك ويدعي ربي كيفاش يطيرك. لا حول ولا قوة الا بالله. غتجي دابا غتقري انت واش يمشي ولا ما يمشيش. شغلك فيه يمشي ولا ما يمشيش. وشكون اللي قال لك انا باغية يمشي؟ ها شكون قال لك انا باغية يمشي اصلا؟ على التريكه ديال الخنز، التريكه ديال الوسخ. باش تعرفوا شحال كنت صابره. دابا بقيت نصبر حتى لشي موسخ، والله ما نصبر لشي. ها كنت هزه على قلبي الصبر اللي كنت صابره يا ربي، وكنعض بعض المرات كنمشي للطواليت ونبقى نبكي نبكي نبكي. نبكي نبكي نبكي. شفتوني كنت ضعيفة ضعافيت، الله يستر، كناكل في راسي، غير كناكل في راسي وكندب على راسي. داخلين لك في الحياة، اما تقدري تتحركي، ما تقدري تهضري انت وراجلك، الا هضر هو معاك بشوية خصهم يعرفوا شنو، الا بغيتي تاكلي شي حاجة ما تقدريش تاكليها حيت هما ما كياكلوهاش، بغيتي تمشي لشي بلاصة لاصقين لك في شوالك، ها هي لاصقه هادي، ها هي لاصقه هادي. ياك شفتو نهار اللي جيت، لا هي خصها تركب الاول، هي حقا اللي تركب الاول، حتى ناضوا ليها المتتبعين عطاوها للراس عاد رجعت للور. واحد التحكم في الحياة، واحد انا كنفكر لي دابا كنقول كيفاش انا كنت صابره لهذا الشيء كيفاش، ولكن هو كان مدعمني باش ما نكذبوش على الله. كان كيقول لها لبنى صبري صبري دابا يتزوجوا، صبري يا لبنى دابا يتزوجوا يمشيو يتلهاو في حياتهم. ساعة ما صحابلوش راه واخا يتزوجوا غيبقاو لاصقين، حيت اصلا ما يقدروش يديروا حياة ويتلهاو فيها، ما يقدروش، ما صحابلوش هكاك، صحابلو كل واحد يمشي لدارو ونبقاو احرار. ولكن والو، تابعين حاسدين. لطيف لطيف لطيف، واحد الحسد، واحد الحسد. عندك يكون مزيان، عندك يمشي يسافر شي مدينة، عندك يعيش مزيان، عندك يكون عنده شي دار زوينة احسن منهم، عندك يدير شي حاجة احسن منهم، عندك يضحك شي ليلة وهما ما في خبارهمش، عندك ياكل شي حاجة وهما ما في خبارهمش، عندك يخرج لشي بلاصة وهما ما في خبارهمش. لطيف لطيف لطيف، يا ربي السلامة. ما عمركم تزوجوا شي واحد عنده التجمع السكني، ما عمركم تزوجوا شي واحد عنده التجمع السكني ابدا، ما تماش والله ما تما حياة، كلشي تابعك، كلشي لاصقك. فوقاش ما دوزنا شهر العسل، ما دوزنا، ما سافرنا بوحدنا، ما عشنا بوحدنا، ما درنا والو والو. ها نتوما دابا يخرج، دابا يخرج وتشوف التعرام. عندك دوزي شي نهار بوحدك انت وراجلك، ولا تمشي تسافري لشي مدينة انت وراجلك عاد خرج من الحبس. لا لا، اللصقه فين مسافرين، بلاصة فين غنمشيو معاكم، فين غاديين، غاديين غير نتعشاو نمشيو معاكم، فين راكم في الدار، حنا جايين هكا. يا ربي انا هز الهم، والله الا هز الهم، قسما بالله الا هز الهم. ربي يدير تاويل الخير وصافي، ربي يدير تاويل الخير وبنادم يعطينا اتساع نعيشوا شوية الايام اللي بقاو لنا في خاطرنا، لا حول ولا قوة الا بالله. اي هكا كل حاجة وعندها وقتها. راه مرا مع راجلها صافي ميكو، سافروا ميكو، دا كل واحد يعطيه وقته، ماشي تطليوه طول الوقت ديالنا ماشي ديالكم. ياك الحاجة مشروكه شركناه، ياك كنتو موافقين اننا نتشاركوه، ايوا الله يحسن العون. شوية اتساع، شوية نتنفسوا، شوية الهواء نتنفسوا، بركة داكشي اللي دوزناه. بنادم يفهم راسو، لصق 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 لصق. ايوا لا هو براسو قسما بالله الا كان بعض مرات كنكونوا في الطوموبيل كيشد لي في يدي، مرة ما كيبغيش. كنكونوا في الدار كيكون هكا شاد لي في يدي، ولا كيكون معايا في الكوزينة صافي، كيتخلع، كيبقى يتخلع، كيقول لا ما حناش بوحدنا، ما راحناش بوحدنا، كيبقى يتخلع بوحدو، كيطلع له الدم، كيبقى غير كيقرقب في السوارت، ويبقى يضرب يديه مع الحيط، وكنبقاو نضحكوا كنقولوا غير صبر، هادشي اللي عطا الله. حتى هو راه كيتخنق، حتى هو كيبغي يعيش الحياة حتى هو، ولكن شو غادي يفهم؟ الكل ما كاينش اللي غادي يفهم ويعطيك الثقة، ما كاينش. وانا كنقولها من هنا، غتعطيني الثقار المكلخه بصح تبارك الله، ما تعطينيش الثقار غادي نعري على كتافي حتى انا، وهلم جرى، غنبدا من كل شيء، واللي بغات توقع توقع. انا قلتها لكم والله ما بقى عندي شي حاجة نخسرها، تبدلت 180 درجه من نهار اللي هجمتوا عليا وعطاتكم خاطركم انكم تضربوني وتحيدوا لي التليفون وتضربوا بنتي، تما تحول كل شيء، ما بقيت كنحمل حتى واحد، ما بقيت كندير اعتبار حتى واحد، وكل شيء طاح لي من الخاطر، وكل شيء كرهته، وكل شيء ولا كيسوى عندي zéro، ما بقى كيسوى عندي حتى حاجة. بنادم سبحان الله العظيم كيفاش كيفاش تغيرت واحد التغير، سبحان الله سبحان الله، بحال اللي خلقت من جديد. ماشي داك الانسانة اللي كانت كدير الحساب، لا خصني نحافظ على زواجي، خصني ندير هادي، لا شيء، ما بقى كيهمني حتى حاجة وحتى واحد، انتهيت بالنسبة ليا، ما بقيتوش كاينين. فغتعطيني الثقة تبارك الله، ما تعطينيش وجدي راسك.